السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي الحلوين، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة. حبيباتي إن شاء الله عواشركم مبروكين إن شاء الله، ومع رمضان وداخل علينا على الأبواب إن شاء الله نكونوا بالصحة والهنا، إن شاء الله نصوموه بالصحة والهنا حبيباتي الحلوين، آمين إن شاء الله يا رب العالمين. حبيباتي اليوم درت معاكم petite vidéo pour moi، يعني زعما باش نوجدهم انايا رمضان ان شاء الله، وقلت نتقاسموا مع احبابي وصحابي ان شاء الله يا رب العالمين. واحد les tartelettes ساهلين خلاص خلاص، ما فيهم حتى تعب. واش هو كي تجي ديريهم في les moules هذوك الصغار obligé يحكم لك شوية وقت، mais واحد la recette، واحد الوصفة، واحد سهلة، وانايا ديما نستعملهم. La vérité تجيني ما شاء الله ومقرمشه، وتحبيهم salé ولا sucré ولا كيما بغيتي. تبعي معايا كيفاش نبدا، بسم الله على بركة الله. انا ما بغيتش ندير pause للفيديو حبيبتي الحلوة باش تشوفي معايا كيفاش درت les tartelettes نتاعي حبيبتي الحلوة. وعندي هنايا ندير، تحبي انا كنت مزروبه شوية ما غربلتش la farine تاعي حبيبتي، تحبي غربليها غربليها. شوفي درت ربع كيسان نتاع فرينه حبيبتي الحلوة، voilà. شوفي درت ربع كيسان، هذا الثاني voilà، ومن بعد ندير الثالث حبيبتي الحلوة. درت pause برك، بعدت ولدي من هي parce que كان يبان كي يشوفني برك نجي ندير يزرب يجيب حتى هو الكرسي ويطلع باش يدير الفيديو ويقول حبيبتي الحلوين. درت ربع كيسان نتاع la farine تاعي حبيبتي الحلوة، وندير بطبيعة الحال le sel، ملح، voilà تملحيهم normal عادي. اللي يحب يدير السكر، انا ما درتش السكر parce que حبيت نديرهم salé و sucré مع بعضهم، يصلحوا salé و sucré مع بعضهم. La recette هذه تاع les tartelettes حبيبتي الحلوة راهم يجيو ما شاء الله، voilà. ودرت النص نتاع المغرف نتاع الخميره على الراس نتاعها برك، ما درتش النص كاملة، على الراس نتاعها هذا مكان. ومن بعد واش ندير حبيبتي الحلوة، ندير مغرف نتاع زبدة، مغرف نتاع زبدة ذوبتها شوية برك ماشي بزاف، وعمرت الكاس نتاع الزيت شوفي voilà. ومن بعد نصب الزيت هذاك كل مع بعضه، و je mélange مع ال cuillère نتاعي حبيبتي الحلوة، je mélange bien bien. Après واش ندير هنا، كان طاح لي التليفون الزاوج، c'est pour ça راني خليت هكا ورحت نهز في التليفون تاعي حبيبتي الحلوة، voilà. ومن بعد ندير je mélange bien bien مع la cuillère نتاعي حبيبتي الحلوة، هذاك الزيت و la farine و le sel، ما فيهاش حتى حاجة اللي تعب ولا اللي تلوحي فيها ولا بلا عظمه، voilà حبيبتي الحلوة. ومن بعد نجيب الماء نتاعي، لحت غير نص هذا مكان، ومن بعد درك نخلط وغير نلمها هذا مكان، ما تعجني ما تعبي روحك ما والو. La recette هذه تاع les tartelettes حبيبتي الحلوة راهم يجيو ما شاء الله. انا ديما ندير بالطريقة هذه نتاعي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وديروهم في رمضان ان شاء الله. انا درتهم وخبيتهم، شوفي الفيديو حتى الاخير حبيبتي الحلوة وتستفادي، لعل وعسى نعطيك فكرة حبيبتي حلوة، voilà. نعرف بنات بلادي انهم شاطرات ويعرفوا يديروا افكار من ريسانهم وكل. شوفي الكاس نتاع الماء نتاعي راني ملحتوش كل، شوفيها اللي بغات تجيب ديرها شوية طرية تزود برك شوية برك الماء، انا جاتني قد قد حبيبتي الحلوة، voilà. ومن بعد نلمها بركها، شوفي كيفاش نلمها مانيش نعجن فيها، شوفي كيفاش نلمها مانيش نعجن فيها حبيبتي الحلوة، voilà. Voilà حبيبتي الحلوة، اسكت متهدرش. Voilà شوفي كيفاش نعجن فيها حبيبتي الحلوة. Voilà ونخليها تركح بطبيعة الحال، نخليها شوية برك تركح، ومن بعد نوجد les moules تاعي نمسحهم بطبيعة الحال ونبدا على بركة الله. انا درت pause وبديت نخدم حبيبتي الحلوة parce que يحكموا شوية اليد، درتهم بكري، انايا درتهم بكري. خي ديما نقولك في الفيديوهات نتاعي حبيبتي الحلوة، انا كي نحب ندير حاجة ربي بارك ندير كل شيء على البكري باش نغلب روحي، parce que فرد يد، فرد يد حبيبتي الحلوة. ما كانش المعاونه. Voilà حبيبتي الحلوة بعد ما اني عمرت الاخر les moules تاعي وحبيت نتقاسم انا وياك حبيبتي الحلوة كيفاش درت في les moules تاعي بطبيعة الحال حبيبتي الحلوة. شوفي نضغط مليح باش يجيني من بعد الشكل نتاعها هايل حبيبتي. درت الصغار ودرت الكبار ودرت اخرين ovales حبيبتي الحلوة. دوك تشوفي في اخر الفيديو، تبعي لاخر الفيديو حبيبتي الحلوة وتشوفي النتيجة. جاو ما شاء الله. خبيتهم درتهم في ال porte-manger وخبيتهم، نحب نديرهم ساير الايام ولا في رمضان وين كتب. ومن بعد نحكم بطبيعة الحال ننقبهم كامل بالفرشيطه نتاعي باش ما يتنفخوليش ونطيبهم حبيبتي الحلوة. Voilà c'est bien، oui je sais، oui je sais. شوفي حبيبتي الحلوة هذو شريتهم من كارفور حبيبتي الحلوة، نجمه وهلال، حبيتهم نعتلكم برك، يعني عجبوني بزاف بزاف la vérité. Voilà ومن بعد وصلت لنهاية الفيديو حبيبتي الحلوة. شوفي درت هذو ال ovales ما شاء الله، ان شاء الله نديرهم في رمضان ولا سير الايام، ولا ان شاء الله ربي يلحق علينا رمضان بالصحة والهنا حبيبتي الحلوة يا رب العالمين. ان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا ونكونوا لاباس يا رب العالمين. يا ربي اللي يوصل معايا حتى لهنايا يقول امين يا رب العالمين. نتمنى ان شاء الله البنات في فيديو اخر ان شاء الله مع tous les jours une recette حبيبتي الحلوة. وانا مدايره انا ومهدي ولدي راهو غير يخالي فيا parce que يحب بزاف بزاف يدير معايا الفيديو.